وضبيت شنطتي وجيت. ايه ايه ايه. ليه؟ هيك ما حق، كنت عم نبش عليك backstage. عن جد وين؟ صدقني man هيك صدمة. صدمة. Négatif مع positif. يوسف، خبرني كيف كان ال expérience تبعك؟ حلوة بهالشغل هلا. ماشي الحال عم هلا مبدئيا منيح. ان شاء الله يا رب خير. ان شاء الله. انت كيف لقيت ال expérience؟ حلوة واحد. من هون. انك فليت قبل بجمعة؟ ايه. لا، فقستني. حسيت بفقدة، ما بقى في حدا. انا حسيت بفقدة لما رحت. شو؟ انا حسيت بفقدة لما رحت. انت ما ترقصت من وقتها. عن جد ما بعرف. كان اخر مرة. انت الضحية الدنيا. كيفك؟ ماشي الحال؟ حبيبي، كيف؟ تمام؟ وينك؟ موجود. وين الباقيين؟ Hi. Hi، كيفك مارسلينو؟ Welcome back، ça va؟ اشتقت لك كثير. وين الباقيين؟ وينكم؟ نازلين كلهم تحت. Please بتصرخي لهم، معقول؟ نص ساعة ناطركم تحت، جاي اشوفكم. شانتال، حلا. Ça va وانت؟ شو الاخبار؟ الحمد لله. شو مبسوطة بالاكاديمية؟ ايه. Welcome back خي، شو حلوين كلكم. Please عيطيهم خليهم ينزلوا، يلا. يلا مارسيلينو هنا. غني. عندي 15 فنان هون، ما حدا بغني، بدكم music؟ يا الله. ما نكذب عليك وحق. يلا انا وياك، انا وياك، انا وياك. واحد الحاجه، واحد الحاجه، والله الا شي تا اسمعني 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 اسمعني، والله الا عنده واحد الدوره جلسني فين كنت جالس. اجي عندك اجي. لا لا، كفي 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 معك، كفي معك، كفي معك. مش عارف، خليها تركض، انت ما تركض. يلا. والله عيان وحق الله، عيان، والله عيان، والله بقى عيان من السفر. اخر ساعة انا شحال سافر؟ اخر ساعة. اخر ساعة على عيني وراسي انت، والله العظيم. بدك تبيعني اياها؟ انت عزيز علي. حبيبي، وانت عزيز علي، من هيك ما بدي اخليك قاعد. والله يلا. ما بعرف، فل يمكن طلع. ايهاب هلا كان هون، وينه؟ شو ايدك انت؟ يا عمي بتوقعيني. مي؟ في مي هون. الله هيك لك. الله يسلمك. والله صعب. باليرينا، باليرينا انا. Okay. بتعرف بس لا، بس حبيت بجرب اتعلم بسكليت، ما بقدر لانه عندي تمارين بالمرة. بدك يا ويفي حرام عليك. شوف. جبتيني بلا سباب. Okay guys، هلا شغله ثانيه، اعطيني شوية طابة طابولتي من هون. ياسين بيحب الحركه دي قوي. Okay. Okay. كوعنا لقدام، فينا كمان. ايوه، هتدوس على ظهري بقى المره دي مش بطني. Okay. الحمد لله، انا okay. انتوا شايفين مناظركم انتوا عم تعملوا sport؟ Please طلعوا حالكم مثل ما انتوا. وشوف هيحصل لك ايه. ماشي؟ صار زمان. لا، صار زمان ظهران. ثمان جماعة يعني. ثمان جماعة؟ صار ثمان. 8 اسابيع. 8 اسابيع؟ 8 جمع مش 8 اسابيع. انا شهر، اذا من prime 8 لهلا قد ايه؟ ايه 8. بلا شهرين. شهرين اليك؟ شهر وثلاث ارباع. صراحة انا اللي حسيتهم سنة قد ما طلعوا. عن جد؟ اشتقت لكم. حبيبي. انا اسبوعين بالضبط. اسبوعين بالضبط؟ الاسبوع اللي فات والاسبوع اللي قبل. ايه مزبوط. انا شهر. إذا بدنا نصعبها بنلاقيها هينة، بنرجع شوي أكثر. كل ما نقرب كل ما نهين، كل ما نرجع كل ما نصعب. سلينا من هذا الحب، سلينا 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 من هذا الحب سلينا، أنا وأنت سلينا.